في l'appli دركا يزح. انا انسان sigma top G. كيفاش بغيتوني نحكي معاكم يا البنات؟ كلشي غير sigma normal و sigma top G. انا شيكور ما نحلبش، نسمع اغاني انجليزية واسبانيه نادرة مكاش اللي يعرفها، ونتفرج افلام نادرة مكاش اللي متفرجها، وانسان مثقف بين قوسين، نقرا المانجا. كيفاش بغيتو اسطورة كيما انا يحكي مع وحده بسيطة كيما انتيا؟ Stop it. Get some help. عبدو دوسا كي تضرب العدس بالسفافين دا في جويليا. عبدي ديريني كلبك please. عبد الكريم اجيمي حميدة ال caniche. سباق بين داسيا ورونو كليو quatre. انيس خالد 19 need for تمرميد. بلال مراكش 100 kilomètres par jour. واحد مبوستي واش تلبس كي تروح للحبس؟ ديغا مانويل ورينا outfit تاع المقبرة مدادي. صابري مولودية الحمد لله دائما وابدا. الحرات نرسم خط يدمر خط لنكون مربع. بس كيما راك عزيزي المشاهد، قبل ما تكمل الفيديو بغيت نطلب منك طلب بسيط، هو انك تروح تشترك دروك، parce que الا وصلنا 1000 abonnés غادي ندير حفلة تاع كرواسون. متالي دروك غادي نطرطقها كرواسون تما. ماذا بيك اشترك باش نوصلوا 1000 abonnés. يا روح كمل الفيديو. تخرج العشية؟ non، عندي examen. راك تريفيزي؟ non، بصح عندي examen. وقيلا السيد عنده examen. خاصني شكون يقبلني بكامل عيوبي. العسكر. منين جبت نيميرويا؟ قلت لك منين جبت نيميرويا خويا؟ منين جبت نيميروها؟ هذه شابة شوية. دير 9 سكالوب هنا معيش كاع روحها، تصويرة عشوائية، fond d'écran عشوائية، زلا دير 9 سكالوب. خويا راك غلط بين الفيسبوك وبين عند ال boucherie، راك غلط. ال boucherie في الدورة. صحيت. سلام خويا، معليش دير لي abonner؟ طلاب الكتروني. دبابة للبيع، دبابة قصبة ماشية خلاص، خادمة ست حروب و accrochage واحد، ماشية 800,000، تاع طبيبة من الدار للسبيطار، حاجة تاع كسيبة، ماشي على تراب حنين، فيها ضربة تاع هاون، معاودة على النظافة. اللي يساومو تحت 1,2 مليار ما كان له يجو خوتي. هذا هو تاع اللي يقولك سوق الدر ما كان له. الرد على تعليق أسامة: خويا خاصني essuie-glace تاع دبابة. هذا غير هو تاني شرا الدبابة اللي فاتت، خصها essuie-glace تاع هاد الخطرة. tricot plus انجلترا، خونا راه يبيع في تريكو ومع انجلترا بونيس. هذا غير هو السيد اللي كان يبيع في الدبابة واللي كان يحوس على ال essuie-glace. هذا غير هو السيد مور ما باع الدبابة وطلعت بيه راه يبيع في tricot plus انجلترا. السيد وين يبيع؟ في شلف. شلف تلقاهم يبيعوا كلشي normal، تما دي انجلترا ماشي حاجة جديدة عليهم. قادر السمانه الجاية تلقاه يبيع لك في قارة normal، ما عندش كاع مشكل. شكون يعرف pâtisserie في خنشله نكموندي منها خبزه كاطو باهيه لعيد ميلاد بنتي please؟ خديجة لا، ان شاء الله كل عام please بخير. اما يا بنيتي منين تجيبوا فيهم الاسماء الغريبة هذه؟ نا جارداك لا لا please يعني من فضلك بالانجليزية. خديجة لا، على قلة الاسامي تسميها من فضلك. عماد 15 كنت راح نكموندي بصح dommage نسكن في تيندو. سيد كان راح يكموندي الدبابة ولا ما يوصلوها لاش، ما كاش livraison. عنده الحق، وزيد بلاصتو تاني ندير كيفه. سقراط الفلاحة كي تقول تيارت قول ألمانيا. ربي كي تقول ديار تقول الجفاف. غاسان صالحي نور سمار اسماء هبة ليندا مرام نريمان منار célibataire. السلام عليكم، شكرا لإضافتي في هذه المجموعة المباركة، جزاكم الله عنا كل خير. عبد المالك في groupe ملحدون جزائريون. نعم، إنها المخدرات. مسا الخير، كاش ما كاين هنا في بليدة كنيسة يصلوا فيها في راس العام؟ احنا جينا نسكنو من شهر، رانا دايما نهبطو حتى الاجي باش نصلو صلواتنا، حبينا نولو نصلو في بليدة. كاين كنيسة؟ اذا ما كاش شكون يقدر يقولنا اجراءات باش نبنو وحدة بالتبرعات؟ امين. كاين عيسى صاحبي اذا ديبانو بيه. عيسى. المدلولين الدل فنون 127,000 عضو. عندي ملاحظة صغيرة ربي يخليها لك. سعدي إسحاق شكون قال نسي خمو خير من الرجال؟ دي لوف موانا. في علم النفس مرأة تسبق الولاد في العقل ب3 سنين، يعني تفكير ولد عنده 15 سنة يساوي تفكير امرأة عندها 18 سنة. اللي تفهم بالمقلوب على بالك. صهيب CHD كي نتزوج لازم مرتي كي تشوفني تبدا تترعد. أسامة ملالة صهيب 18 سنة كي يشوف كلب يبدا يشاهد. صهيب CHD. لأسامة ملالة، أشهد أن لا إله إلا الله. ايش يا اخو نقول لك حاجة. Oui. اسمي فلفول واحب الفول واحب.